عندك بحرية سمر مصرية، عندك بحرية سمر مصرية، والبحر كويس يا ريس، وصل لي حبيبي يا ريس. الروينه هذه يسموها اللي هي المسيده نتاع الكون، حطوها على ال trois côtés، وفي اول ال triangle من هنا بحذا الحيط هذاك بالضبط، بحذا ال flèche معناها تلقى باب صغير، هذاك يدخل منه الحوت مع ال courant d'eau، يدخل مع الحوت ومن بعد ما ينجمش يخرج، il est obligé بيمشي من ال côté هذا ال côté هذا ولا en face. العواد تاع شفت هذول زويد معناها يستعملوا بحذا 8000 كعبه، كل واحدة كل مصيده واحدة فيها 8000، يستعمل حدود 8000، وال forme نتاعها في شكل مثلث هكا وفيه سهم، معناها كيف سهم بالضبط. هذاك كان كل باب صغير انتم تشوفوه من بعد ان شاء الله، تشوفوا كل باب صغير يدخل الحوت، ينجم يدخل ما ينجمش يخرج، يمشي على جنوبات معناها منا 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 ما ينجمش يخرج. وفي الكوانات الثلاثة ثم كل cage، كل ال cage معناها كل مصيده، المصيده هذيك يدخل فيها الحوت ما ينجمش يخرج. والبحار يجوا الصباح ديما يحاولوا مع 7 maximum selon الماء، معناها ال niveau الماء، يجوا الصباح ويلموا الحوت. سهلة معناها ماهيش صعيبة ياسر يا كويس يا ريس، وصل لي حبيبي يا ريس، عندك بحرية يا ريس، زورو شرقية يا ريس، والبحر كويس يا ريس، وصل لي حبيبي يا ريس. عالرمل الدايب كتبنا شوق الحبايب دوبنا، عالرمل الدايب كتبنا شوق الحبايب دوبنا. هذه الزرايب كل شيء طبيعي بتاعها، الجريدة من نخلته، فهمتي؟ يرشقوا جريدة او تو نصوروا احنا ثم بلايص يسموهم l'amour، l'amour هذه الخط بتاعها هي تبع الحوته، ومن بعد تيجي عشوشه يسموها العشوشه بتاعها، فهمتي؟ العشوشه هذه هنا فيها درينه، الحوته تتبع تدخل تسكن ايامات ولا مثلا تسكن ليلة بركة، ومن بعد تدخل في الدرينه هذه، الدرينه ريديها اللي معلقه هذه كانت تحب تصوريها ولا مش عليك. يجي الصباح البحار كل يوم يهز الدرينه ويشوف شنو فيها، شنو يعطيه ربي. يعطيه مثلا ما نعرفش انا، فما موسم تاع السبارس، فما موسم البوقه، فما موسم تاع الشوباي، موسم الوراطه، كل مثلا كل وقت نتاع حوت يصطاد منها. يعني العام فما زرايب يخدموا العام على العام، وفما زرايب هذوما اللوطانيين لا ما يخدموش العام على العام، على خاطر الذريع هذا يطوال ومن بعد يجي في الخريف يتحجمه، ربي يجيك النو وكل شيء يحجمه، يعمل له يحجمه الذريعة الطويلة هيك الكل يحجمه، يعاودوا هم خاطر توا هذيا توا الزرايب هذوما اللوطانيين راهو ما يخدموش، الفوقانيين يخدموا، خاطر هذا لوطه هنا يتحرق يكثر فيه الذريع، ما عادش الحوته تندس في الذريع، ما عادش تمشي تدخل الوحدة للدرينه. هذا شنو الزربه. بالنسبة للشباك ولا حاجة اخرى، بالنسبة للشباك فما هذا شباك نتاع الشباك، فما شباك نتاع الحوت، وفما شباك، فما صنار، كل موسم نخدموه. فما في شنو الاختلاف ما بيناتهم؟ الاختلاف الشباك نتاع الشوباي ما يضربش فيهم الحوت، ولا الحوت وشباك الحوت ما يضربش فيهم الشوباي. هذا الاختلاف وين. بالنسبة للسنين هذه كلها نقص الحوت بصفة ان راهو بصفة دنفير ياسر، ونقص هو ثروة سمكيه نقصت برشا من الكيس ومن الصيد العشوائي هذا اللي يصطادوا فيه. الحوته تدخل من لوطه من غير تبع l'amour، هكا يسموه l'amour، هذوما تماثلة الزوز هكا ال flèche هذوما المثلثات هذوما triangle زوز، تدخل الحوته لهنا ومن بعد يجبدها ال corrente ال pression هذه نتاع البحر، يجبدها تجي لهنا يلقى درينه هذه لوطه لاصقه القار البحر، ومن بعد تشوفوها كيفاش باش يجبد البحار، كيفاش باش يجبد الحوت وكل شيء، فهمتي؟ خاطر هذوما بتدخل الحوته للدرينه هيك، وكل الصباح يجي يسترزق منها. يا ريس عالرمل الدايب كتبنا شوق الحبايب دوبنا، عالرمل الدايب كتبنا شوق الحبايب دوبنا، وان شاء الله توصل مراكبنا لفينا اهالينا. اهلنا وحبايبنا، والفرحة تكمل يا ريس، والفرحة تكمل يا ريس. عندك بحرية يا ريس، سمر وشرقية يا ريس، والبحر كويس يا ريس، وصلني حبيبي يا ريس. ريحة أراضينا يا ريس عم بتنادينا يا ريس، ريحة أراضينا يا ريس عم بتنادينا يا ريس، ريحة أراضينا يا ريس عم بتنادينا يا ريس، ريحة أراضينا يا ريس عم بتنادينا. عجبتني الخرجة، عملت جو. شنو عجبك فيها؟ شنو شفت اليوم؟ برشا حاجات يعني عملت جو برشا، ويعني كي مشينا على البتويت عملت جو. شنو فما، شنو ريتي حاجة ما تعرفيهاش قبل؟ الجزيرة اللي غادي اللي مشينا لها. وطريقة الصيد كيفاش يصطادوا كنت تعرفيها ولا؟ لا. كيفاش ترى لخصينا شنو فهمتي من الصيد اليوم؟ الصيادة هم يعملوا يعني النباتات هذوكم الكل يعملوا، ومن بعديك يدخل فيها من الحوت، ما ينجمش ما يعرفش كيفاش يخرج، وبعد هما ياخذوا. اي لا، اكتشفتها اليوم الحقيقة، معناها الطريقة هذه تاع الصيد ما نعرفهاش قبل. والله كل شيء جديد الحقيقة، معناها ورونا كيفاش يصادوا، sauf que بالزهر ما فماش الطريقة ما نعرفهاش قبل. نعرفك تاع يرمي اليوم كل شيء هذه. وزيد c'est agréable الصغار فرهدوا معناها، أو شفنا sortie حلوة خير ما كانت تاع جزيرة الرمل.